اذا تكتشف ان تقريبا المغرب كله ولا مريض، كل شيء مسحور، كل شيء مريض، كل شيء فيه الجن، كل شيء فيه المس، كل شيء هل اللي باغي يطلق، هل اللي مطلق، هل اللي هادشي اللي غيعاود هاد السيد هذا خطير بزاف. سح واحد السحر اللي انا براسي صدمني. الا بغيتي تعرف الحقيقة كاملة خليك معايا في الفيديو حتى الاخير، وما تنساش دير متابعه باش ديما يوصلك الجديد. ويلا نبداو الفيديو ديالنا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هو من بعد هذاك الفيديو اللي كنت درت، يعني الذي احدث ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، سبحان الله العظيم اكتشف واحد الامر. شنو هو؟ بعد غياب سنوات، يعني ملي تنقول سنوات، سنوات عده على هاد الميدان، mais سبحان الله العظيم درت هذاك الفيديو، اذا تكتشف ان تقريبا المغرب كله ولا مريض، كلشي مسحور، كلشي مسحور، كلشي مريض، كلشي فيه الجن، كلشي فيه المس، كلشي هل اللي باغي يطلق، هل اللي مطلق، هل اللي حماق، هل اللي، وعلى سبيل المثال هاد اللي حماق راه كاينين عندي دابا فيديوهات، كنت دابا وليت نمشي للمقابر تنجبد هاد الشيء هذا، وانا قلتها، انا قلت هادي، قلت هاد الكلام هذا، كنت سبقتو قلتو في هذاك الفيديو، قلت بان انا عليكم بالمرصاد ايها السحرة ايها المشعوذون، انا عليكم بالمرصاد، وان شاء الله الرحمن الرحيم. وانا نعاود نقولها ونعاود نكررها من هذا المنبر، انا عليكم بالمرصاد يا المجرمين، لدرجة ان الناس مساكن ولا تعيطوا لي شنو تيقولوا لي، راه مشينا، كاين اللي مشى 50 مرة، كاين اللي مشى 60 مرة عند الفقيه وعند المشعوذين، بل حتى عند الرقات، هذاك الناس كنت نقول لكم انا الرقات اتقوا الله، اتقوا الله في الناس. تتبقاو على الناس بالحصص، خاصك حصة، خاصك 5 الحصص، خاصك 6 الحصص، ما تديروا حتى شي حاجة لعباد الله. راه مشكل، راه مشكل ولا واقع في البلاد. ودابا راه شخصيات كبار ديال البلاد، دابا المشكل ماشي نقولوا لك الناس الفقراء مساكن اللي عنده مثلا اكتئاب ولا، وشخصيات كبار ديال البلاد كلشي مريض، كلشي مريض، كلشي مرض، اختلط الحابل بالنابل، اختلط الحابل بالنابل. يعني ملي تنقولوا كلشي مريض، انا دابا شخصيا، حيت انا اللي تنكتشف هذا الشيء هذا، يعني كيفاش نقول لكم تكتشف هذا الشيء هذا، شنو زعما تنكتشف هذا الشيء هذا، شنو زعما؟ يعني قوة ما ولاو تيعيطوا عليا الناس، تنهضر مع الناس وتنتلاقى الناس في الشارع، في الازقه، وفي الشوارع، مشيت لاكادير، مشيت لمراكش، مشيت للصويره، مشيت لكازا، مشيت لطنجه، مشيت لتطوان، مشيت لسميت هذا سميت اش كيقولوا اللي جيت اللي فوق اكادير سميتها تفراوت، مشيت سميتو هذا اش كيقولوا ليه تيزنيت. يعني راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الشيء الا كان على هذا الشيء هذا دابا اللي شفت انا دابا، اللي شفتو في هذا الظرف هذا ديال تقريبا ديال واحد نقولوا شهر، نقولوا ما كاملاش شهر، ما كاملاش شهر، نقولوا 20 يوم، انا راه ما بقيتش نعس وما بقيتش ناكل براحتي كيما كنت، حيت لحقاش بزاف. الاخر تا هو عطيني المقبرة، ها هو عندي، ها هو تا هو عندي، ها هو ها هو ديال المقبرة، ها هو اخوتي. انا تنقول لكم، انا تنقول لكم شي حاجة، تنقول لكم شي حاجة بالدليل. ها انتم اخوتي، ها انتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها انتم اخوتي، كيف لا جيت للمقبره ديال باب معلقه. شنو لقيت؟ لقيت هاد الدفينه هادي، جبدنا هاد الدفينه هادي، جبدناها من هاد المكان، جبناها من هاد المكان، من هاد المكان هذا هو. شنو هذاك المكان هذا؟ هذاك ضريح ديال قاضي القضاة. ضريح قاضي القضاة فخر الدين. شو كي داير؟ هذيك. التقيبه والمقبره برا، ست خطوات اللي حسبت. باب معلقه. ها لا تشوف، لا تشوف شكون هو داك السيد هذاك. السحر دابا لقيتيه في لقيتو في هذا الضريح هذا اللي هو دابا هذا شي واحد تا هو جاي عندك، شي واحد السيد. واحد السيد تا هو شافني في التيك توك وهذا مسكين اتصل بيا وهذا. ماشي سيد عادي يعني. تبارك الله، راه فهمتي من التجار الكبار ديال البلاد تا هو مسكين. جبد لي داك السحر اللي لقيتيه. ها هو، ها انا نجبدوك، ها هو انا نجبدوك اخوتي. ها انتم غتشوفوا هذا الشيء بالدليل. والله عز وجل شنو قال؟ وآتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وآتوا برهانكم إن كنتم صادقين. هاو راه اليوم الجمعة، شوف اليوم الجمعة، ها هو الإمام تيخطب الجمعة، راه كاين واحد الإمام تيخطب الجمعة اليوم. طيح لي الصوت وشرح لي نتايا مباشرة شنو هذاك، خلي لي الفيديو طيح الصوت. واخا ها هو. دابا هذا العمل هذا سيدي، هذا العمل انت شوف دابا ديك الورقة البيض، دابا هذا العمل شنو فيه؟ فيه السحر الاسود، انتم كيف ما تتشوفوا ياك، وفيه هذاك الخيط، راه كانوا جوج خيوط، كان واحد كحل، هذاك الخيط الاسود راه داب تحرك مشى، فكيت العقد ديالو باذن الله عز وجل. هذاك الخيط الاحمر شنو هو؟ هذاك الخيط الاكحل كان مع داك السحر الاسود، وهذاك الخيط الاحمر اللي باقي تما هو اللي غيحرص على دوك الوراق البويض اللي تما كاين. هذاك الخيط الاحمر راه رموز، هو هذاك الشياطين الحمر، فهمتيني؟ الشياطين الحمر. وهذيك ليبرا، باش ليبرا دابا ديك ليبرا شو شحال قداش، هذيك ليبرا، راه ليبرا تي قداش، راه كبيرة، راه مصيبة. واحد ليبرا ديال اللي كيتضربوا على دوك حاشاك دوك الحيوانات الكبار، دوك باش اللي تيكون فيه الجهل ولا فيه هذا، باش يتوتش، باش يجلس للارض، باش ما يبقاش صافي، باش ما يبقاش ينوض، باش ما يبقاش يهز، بقى ديما مسكين كتافو ديال بحال هكذا، ويبقى غادي بحال هكذا صافي. نفس المسالة توقع عند الشخص. نفس المسالة. وهذيك اللي حتى هي راه فكيتها. هذيك الوراق البويض راه كاين كل شوف كل ديك الوراق البويض راه فيهم كتابه، ولكن الكتابة فيهم جداول، ولكن الجداول راه طلاسم، هذوك الطقوس طلاسم، هذوك الطلاسم راه عندهم معنى وعندهم مغزى، بحال دوك الشفرات اللي كانوا شحال في الحرب العالمية الاولى، دوك الالات ديال الحرب اللي كان تيصنع هتلر في الحرب العالمية الاولى والحرب العالمية الثانية. تيشدوا شي اله مثلا ديال هذا وتيبقاو يفكوا الشفرات ديالها، حيت شحال كانوا الشفرات بحال هكذاك، راه هذوك الرموز، هذوك الشفرات هذوك، يعني هذوك الرموز راه تفكوا، راه فكيتهم الحمد لله بعزته وجلاله، فهمتي؟ بعزه الله وجلاله فكينا تما الفك ديالهم، فهمتي؟ فكيناهم الحمد لله. وداك التمر، شوفوا حتى التمر، علاش التمر؟ حيت التمر فين تيكون في النخل، النخلة باسقات كما قال الله عز وجل، فهمتي؟ في كتابه العزيز باسقات، فهمتي؟ يعني النخل، ديك النخل تيكون فيه ديك التمر شنو تيحتوي على الطاقة. لا الحوايج طاحوا، انا كنت واش خصني المكان، فهمتيني؟ سبحان الله. وشي مرة لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ماشي قلت لك راه المغرب كلشي سمحوا لي اخوتي، راه البرده ديال المقابر، هذا هادشي المقابر والغابات هادو، نهار درت لك فيديو ولا تنسرح في المقابر وفي الغابات، صافي المقابر والغابات وليت عايش بحال ديك البلوه سيباستيان وديك ماوكلي ولا شوية يلقاو لي لابس ديك الحويجات ديال الغابة وغادي يبقى تندور، بقى عصية، بقى تنحفر. دابا السيد هذا كان من التجار، فهمتي؟ كان تبارك الله لاباس، يعني كان الخير تبارك الله والخدمة والعمل، فهمتي؟ وكان محرك بزاف تبارك الله، وكان هو تيسلف الناس، وكان على ما حسب ما ولا تيعاود لي دابا مسكين وهذا، فهمتي؟ عطلوا ليه كلشي، مشى كلشي. السيد تا مشى، تا السيد مشى، ماشي دوك داو له فلوسو وكداروا له العمل ديالو، حتى هو مسكين مشى. هو شحال من مدة؟ شي 20 عام. سمحوا لي اخوتي، عفوا، سمحوا لي، الله يجزيكم بخير. راه القضية صافي راه خرجت عن السيطرة والله. راه خاص شي حل، راه خاص العلماء ينوضوا يشوفوا شي حل لهذا الشيء هذا. راه مي كثر اللواط، مي كثر قوم لوط، وكثر الفساد، وكثر الزنا، وكثر هادشي، كثر هادشي ديال راه صافي. لا اله الا الله محمد رسول الله. والغش في الميزان، وهادشي ديال غلاء الاسعار، ولا بنادم مسكين تيخمم، ولا صافي كلشي تقاس في هاد البلاد. من بعد ما كانت بلاد طيبة وكانت بلاد طاهره، ارض طاهره، هذه راه ارض طاهره، لا حتى اي واحد يجي يقول لي هذه ارض ماشي طاهره. هذه راه ارض طاهره، هذه كانوا فيها المجاهدين، كانوا فيها الرجال، فهمتي؟ كانوا فيها مجاهدين وكانوا فيها الرجال، رجال رجال، ماشي نقول لك رجال، كانوا فيها رجال، كانوا مجاهدين. واش شكون اللي فتح الاندلس عباد الله؟ شكون اللي فتح الاندلس؟ وماشي المغرب عباد الله، ولا الحماق هذا. يلا وبزاف عباد الله بزاف. حنا دابا، ودابا اللي تنجي نشوف، اللي تنجي نفكر، تنجلس مع راسي، بقى تنجلس مع راسي، تنبقى نخمم، تنبقى نقول واش دابا حنا في دولة اسلاميه؟ هذه راه دولة اسلاميه، هذه راه المملكة المغربية الشريفه، هذه راه دازوا فيها المجاهدين، هذه راه دازوا فيها المقاومين، هذه راه البلاد، هذه راه دازوا فيها علماء جبابره، علماء جبابره العلماء، يعني بحال تنقولوا يوسف بن تاشفين، الموحدون، الاعتراف. وفي الاخر يولي هذه البلاد يولي فيها هذا الشيء هذا. راه مشكل، راه مشكل، راه مشكل. والقبر تتخشي يدك وانت انا تخشي يدي تبع ديك الدفينه، ديك السحر اللي مخشي تما في القبر. تخشي، انا خاشي يدي وتنقرا، وهذا هو غادي هربان، هذاك السحر غادي هربان، نتابعو هو غادي هربان. تصور في وسط القبر، في وسط القبر، تصور الناس اللي شو دابا المشكل؟ راه عرفتي شنو؟ راه انسان، راه لما كانش الانسان شويه، واحد شويه، ماشي نقول انا متمكن، ولكن واحد شوية ديال عنده واحد شوية ديال العلم، واحد شوية ديال طلب العلم، وشوية ديال التمكين، شوية البسيط المتواضع، راه الانسان راه حماق. تصور مقابر تيمشي له انسان تيحفر وتيخشي هذيك الدفينه لداخل في هذا وتيغطي عليها. فينا ما ما فهمتش انا، فينا ما هاد الناس، هاد المسؤولين؟ وقبر وجهه تيبان، وجهه، وجه الميت تيبان، وجه الميت. المقابر سيدي محكا عريان، وجه ديال السيد راه هو تيبان، راه هو الميت راه هو تيبان، باقي جديد، راه باقي جديد، راه وجهه تيبان تما كاين لتحت. علاش هذاك؟ علاش هذاك؟ راه جا واحد، راه جاو الناس هذوك اللي غيسحروا، جاو حفروا لك القبر. شوف، انا تنقول الحقيقة وراه الله شاهد على ما اقول. انا داك الشيء راه ما يدوزوش عليا الانسان. حفروا لك، حفروا بقوه. دابا ما خلاش دابا انا نقول لكم الطريقة كيفاش دار. حفروا لك الميت، حفروا على داك القبر، حيت داك القبر فهمتي؟ يعني شوف علاش بالضبط هذاك القبر، علاش بالضبط هذاك القبر؟ وقيلا مواليه ولا شوف شي وحدين ولا المهم شوف داك جايهم بحال تنقولوا جايهم الرسم لهذاك القبر. واخا حفروا هذاك القبر، غيكونوا حيدوا شي ناب، حيت الاغلبية شنو تيحيدوا؟ تيحيدوا الودن، تيكسكسوا بيد الميت. لا، الودن كاملة تيحيدوها، تتحيد، حيت الميت ما تخرج منه لا دم لا والو، فهمتي؟ ما فيه لا دم لا والو، صافي تيبقى صافي تينشف. تيحيدوا له ودن، اما تيحيدوا له ناب، اما تيحيدوا له ضرسه. هادو ما تيحيدوهمش، هاد السنان هادو قدامي ما تيحيدوهمش، الناب ولا الضرسه ولا الودن ولا تيكسكسوا بيد الميت. هادو ثلاثة د الحوايج، الاربعة د الحوايج اللي تيحيدوهم من الميت. علاش؟ باش يقوموا، باش هذاك اللي غيدار له السحر واللي غيدار له داك العمل، صافي رفعت الجلسه. وتصور انت دابا هذاك الناب غادي نحيد هذاك الناب، داك الناب كي تيديروا ليه؟ انا كنت كيف تيديروا ليه داك الناب؟ عرفتي شنو تيديروا ليه؟ تيشدوا داك الناب. دابا حيدنا ليه الميت، حيدنا ليه الناب، الميت راه صافي تسمم، هذيك اصلا راه توكال ومصيبه كحله. تنحيدوا داك الناب، تنجي داك الناب، تشدوا ديك المراة اش كدير ليه؟ ولا المراة ولا داك الساحر اللي غاي ولا داك المهم شوف ديك اللي حيت اغلبية راه فهمتي، اغلبية راكم عارفين، انا ماشي تنسيء المراة، ولكن اغلبية الشيء هذا راه لا اله الا الله محمد رسول الله. انت كتكلم عن تجربه. تجربه، حيت انا عندي تجربه، انا صاحب الميدان، انا راه شكون الجنس اللي تيسحر اكثر؟ اللي تيسحر اكثر. دابا راه تا ولاو دابا تا الرجال دابا ولاو تيسحروا اكثر تا هما. دابا في الساعة دابا اللي دخلت فيها انا دابا لقيت شي حاجة اكثر، انا وليت انا حماق، وليت انا نفكر غادي تنهضر على راسي بالزناقي. هذاك اللي باش كيديروا تيشدوا المراة ولا تيشدوا ديك الراجل على حسب الطريقة ديال ديالك المشعوذ اللي ولا الساحر اللي غايقول لهم تشدوا ديك النابته تتلوحها في كوكوت مع المرقه تيطيب. ما نوريكمش الطريقة، ربما شي واحد يصعب والله يمشي يديرها. يعني تيخدموا به خدمة ديال الودن، حتى هي تتخدم به. الكسكسي كسكسو بيد الميت، الدرسه حتى هي الشريه كيديروها في الماكلة. في الماكلة. دابا تيقول لك المقابر، وتيقول لك حنايا عندنا حرمه المقابر وحنا في دولة اسلامية. والدولة الاسلامية عباد الله ويكون فيها هذا الشيء هذا؟ واش دولة اسلامية تكون مقبره؟ خلي دابا على هذاك عاوتاني مشيت عاوتاني بقيت تندور تما كيف المقابر. والله العظيم الا المقابر اللي محلولين والله الا مخدومين فيهم السحر في نفس المقبرة. فهذيك المقبرة ومقبره دابا مشيت جبت عاوتاني واحد السحر واحد اخر، واحد المقبرة واحدة اخرى هي في المدينة في سلابه معلقه، جبت منها واحد السحر، ها هو راه عندي فيديو ديالو ها هو كاين هنا، فهمتيني؟ جبتو السيد كان مسكين صافي، كان تا هو من التجار الكبار ديال البلاد، يعني تا هو كان تبارك الله كان برزقو بخيرو بخميرو بكل شيء. داروا لي داك السحر الاسود، داروا لي اللي هو عمل، فهمتي؟ بيتو دابا حكم دابا باش رجعت دابا تنخدم مع الناس بحال هكذا وتنشوف العلاج ديالهم ونشوف دابا انا عندي شنو هو السبب. السبب هو خاصني حاجة الوحيدة اللي رجعت لهذا الميدان هذا هو انني كيفاش طريقه كيفية العلاج. باش علاش؟ حيت دابا حتى الناس هادو اللي تعيطوا عليا وتنهضر معاهم تيقول لك خيرات تقهرنا، راه قهرونا الرقات. ودابا تصور انسان تيقول لك انا، تصور واحد تيقول لك مسكين تيبكي تيقول لك اخويا والله اكثر من 50 راقي مشيت لعنده، اكثر من 30 راقي مشيت لعنده. حتى شمن راقي اخوتي؟ راه ما كاين لا رقات لا والو. شمن رقات؟ حتى شمن رقات؟ راه ما كاينش الرقات. انا تنقول هذا المنبر ما كاين لا رقات لا والو، غير المجرمين على خوه، غير المجرم على خوه. انا ماشي غادي نعمم وغادي نقول لك كاين 99% ديال هاد الرقات عندهم مراكز. راني شرحت لكم وشرحت لكم وشرحت لكم ونعاود نشرح لكم وغادي نعاود نزيد ناكد عليكم بان راه الناس اللي تعيطوا عليا تيقولوا لي دابا الناس تياكدوا لي. انا كنت قلت هذيك الفيديو قلت فيه بان راه الرقات خاصهم يتقاو الله، اول فيديو اللي درت. دابا وليت تنقول بان راه 99% ديال الرقات على حسب الناس اللي تيتشكاو ليا، اللي ولاو تعيطوا لي وتيتشكاو لي تيقولوا لي راه مشينا عند الرقات وتيقول لك راه والو ما كاينش اخويا، نصاب على خوه. المشعوذ تا هو راه نصابه. السحرة كاين دوك السحرة دوك مساخيط، دوك السحرة اللي ما تيخافوش الله، هذوك ما تيقوموا بالاعمال تيتلفوا بنادم الضربة، حيت ولا كلشي مريض، ولا كلشي في المغرب مريض، كلشي مسحور، كلشي موكل، كلشي مخطي، كلشي راه بزاف، راه بزاف. لا اله الا الله محمد رسول الله، راه بزاف هذا الشيء هذا والله العظيم لا بزاف. ونزيدكم قضية اخرى، اما هي مؤخرا دابا تقريبا شي يومين ولا 3 ايام كنت كان واحد السيد كان جا لعندي. المهم عيط عليا في التليفون عفوا، هذا البرد هذا اللي ضربني راه ديال المقابر وديال الغابات. وانا نعاود لكم هذا السيد هذا اللي جا عندي مشيت انا وياه للغابه، الغابة ديال بلاد الدندون، 3:33 ديال الصباح، ديال الليل، ديال الصباح، ثلاثة وثلث ديال الصباح. ولكن الناس اللي ما تعرفوش تيقولوا كيفاش الصباح ديال الليل. انا تنعرف تنشرح للناس ديال ثلاثة وثلث ديال الصباح، وكاين الناس اللي ما تعرفوش الصباح شنو هي ثلاثة وثلث ديال الصباح. فجرا. مشينا دخلنا لبلاد الدندون، لقينا الغابة ديال بلاد الدندون وكلها تا هي مطليه. وجبت العمل تما للسيد، جبت ليه العمل قدامه، حيت ضروري خاص يمشي معايا السيد مول هذاك الشيء باش يشوف هذاك العمل ديالو، هذاك السحر ديالو، يشوف هذاك الشيء ديالو اللي غيتجبد. مشينا لبلاد الدندون بالليل والناس نيام، اذا بينا تكتشف انا شجرة، كاينه شجرة مختلفة هذاك الشجر كامل اللي كاين تما كاين. وشنو داروا هذاك العمل اللي دار هذاك العمل ديال السحر؟ شنو هو؟ شنو دار؟ جابت هذيك الشجيره حتى هي جابها مع هذاك السحر، باش حيت هي اللي غدار في هذاك السحر. ودفنات تما والشجرة كبرات على داك السحر. شوف الطريقة ديال، شوفوا الناس فين ولات. شوف دولة اسلامية يا رب السلامة. شوف جبتو ليه منين شافوا الناس الفيديو؟ جاو لعندك. بداو تيتصلوا بيا. جا عندك شنو قال لك؟ عطيني هاد الحالة ديال الشجرة. هذا اتصل بيا، المهم قال لي اخويا راني شفت اخي الفيديو ديالك في التيك توك، وراني خديت النمره وبقيت نقلب على النمرة حتى خديتها، لقيت النمرة. ولا اخويا دابا اتصلت بك الله يجزيك بخير اخويا، راني تنعاني اخويا، راني راه ربي اللي عالم بي، راه لا فلوس لا صحة لا العقل، ما بقى عقل، ما بقى خويا شوف ليا، ماشي شوف ليا يعني انا تنحارب القضية ديال شوف ليا ولا هز الخط، راه ما تنحاربها. هذا النقطة غير يعني كاين الكثير اتصل باغي عز الدين يسحر ليه. انا شخصيا جات عندي واحد السيدة باغا تسحر الطليق ديالها وكتعيط على اساس انت باش تسحر لها الطليق ديالها. نسحر لها الطليق ديالها. يعني منين شافوا الفيديو كاين اللي باغي يستعمل او يردك لهداك الشيء ويردك ساحر. نعاود نرجع لهداك الشيء اللي كنت فيه شحال هادي. ايوا انا بنتي شحال نقول لك، الا بغيتي نسحر لك بنتي راه غنسحر لك انت الاولى بعدا باش تفيقي من ديك الغيبوبه اللي انت فيها. كان راجلك طليق ديالك وكان بغيتي يعني تجمعوا الشمل، جمعوا الشمل، ديك راه حاجة مزيانه، تجمع الشمل. اما لا كنتي باغا ديري شي حاجة ولا كنت باغي شوف ولا شوف اللي باغي يدير شي حاجة لشي عمل اللي هو ماشي هو داك شيطاني ولا شي عمل اللي هو ديال تلبيس ابليس، والله العلي العظيم، والله الذي رفع السماوات بغير عمل، والله انا عليه بالمرصاد، انا الاول عليه بالمرصاد. شي عمل اللي هو مزيان، شي عمل اللي هو خيري، شي عمل اللي هو نجبد ديك السحر ونجبد ديك المصائب الكحله وديك الروينه الكحله اللي دابا اللي ولات شائعة دابا في هذا البلد، اللي هو هذا البلد اللي قلت لكم كيف ما قلت لكم ديال المجاهدين وديال ارض كما قال الله عز وجل بلده طيبة ورب غفور. راه بلده طيبة هذه ولكن فسدتوها، بلده طيبة ولكن فسدتوها، رب الغفور ولكن شركتوا به، رب الغفور ولكن كفرتوا به. راه مشكل كحل، راه مشكل. اتقوا الله يا عباد الله، اتقوا الله يا عباد الله. راه اللي باغي يسحل صاحبته، اللي باغي يشتت الشمل، اللي باغي الله يا اخوتي الله. واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. جا عندك قال لك انا مضرور. جا عندي قال لي انا مضرور، قال لي اخويا شوف لي اخويا الحل هذا، بغيت الحل، راني قتلوني اخويا السحاره وقتلوني الفقيه وقتلوني هذا، راني صافي راني الرقات ما خليت اكثر من 70 اكثر من 80 واحد اللي مشيت لعنده. حيت انا ضروري خاصني ما تنهش الخط وما تنديش الكشف، داكشي ديك الاعمال ديال الشعوذة، حيت لا تهز الخط راه غدير الشعوذة ولا غدير الكشف. لا الكشف راه دابا ولات المسميات، دابا ولات المسميات زوينة، الكشف زويون، فهمتي؟ الكشف كان هز الخط ولا الكشف زويون، الا ما كاين لا كشف لا شي حاجة، داكشي كلشي اعمال. انا شنو هو تيقول لي الاسم ديالو، الاسم ديال با، تيقول لك دابا الاسم ديال مو. واش هذيك النطفة ديال الماني، ديك النطفة ديال الماني واش ديال امك ولا ديال باك؟ راه خاص الانساب، راه خاصكم دابا تعرف الانسان دابا ما بقاش يقرا، الانسان ما بقاش يقرا. راه النطفة من تجي النطفة من الراجل، من الاب ماشي من الام، راه من الاب، يعني الاسم ديالو، الاسم ديال الاب ديالو، ديال الجد ديالو، باش نشوفوا الانساب. لربما يكون هذاك مرض مثلا، يعني بحال تنقولوا مرض وراثي، ربما يكون، ولكن تنتبع المراحل، تبقى غادي مع الانسان بحال شكل ديال الطبيب النفساني، تيبقى يعاود ليا كيفاش الامور ديالو، كيفاش الحياة ديالو، كيفاش كانت وكيفاش انقلبت راسا عن عقب. من تما ديك الطريقة تنعرف شنو كاين. عرفت بان عنده تما كاين في الغابة ديال بلاد الدندون. مشينا من جهة بوقنادل ودخلنا دخلنا بحال غنخرجوا على الكاموني، بلاد الدندون معروفة. المهم بقيت غادي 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 متبع المكان حتى لقيت المكان. جبدنا داك السحر. عبارة عن ماذا؟ انا استحييت نقول شنو هو، ولكن غادي نقول، خاصني نقول ضروري، خاصني نقول باش الناس تفيق. عبارة عن بحال تنقولوا داك اللبس ديال السيد لداخل، سميتو اللباس لداخل، اللباس الداخلي، هذاك caleçon، ما عرفتش سميتو باللغة العربية كاع، مابقيتش عاقل حتى سميتو باللغة العربية، تلفونا الله ياخذ فيهم الحق. caleçon والزغب ديالو ديال العانة. ديال العانة وديال الابط والاظافر ديالو، وحاشاكم حتى شنو نقول لكم، المهم هادشي بلا فهمتي يعني، وما خفي كان اعظم. والصنداله ديالو باش تبقى ديما تالف، واحد الصنداله عرفها، راه شاف الصنداله ديالو عرفها، mais بقى تنجبدو بحال هكا، تنجبدو جا وصلنا للصنداله. ملي وصلنا للصنداله وي بدا فيها بحال هكا، بقى تيشوف، بدا يبكي. نهار السي طاح بدا تيبكي، قال لي والله الا صندالتي اخويا هادي، قال لي انا عارفه اخويا، قال لي عارفه. قلت له شحال تقريبا دابا المدة وهادي، وقال لي شي ما كاين هاد الصنداله هادي، قال لي راه فوق من واحد تكون واحد 15 عام ولا 16 عام. 16 عام تقريبا، والصنداله عرفها. علاش؟ حيت دابا علاش هذيك دابا، علاش هذيك، حيت دابا الغابة تكون فيها الرطوبة، فهمتيني؟ ماشي بحال المقابر، المقابر تكون فيها ما فيهاش الرطوبة، فهمتي كيفاش؟ الغابة تكون فيها الشجار، تكون فيها فهمتي الندى، تكون فيها ديك سميتها المقبرة تكون كلها شمش، فهمتيني؟ هذاك الشيء اللي تيكون مدفون تيبس، فهمتيني كيفاش؟ ولكن علاش كما قلت لكم علاش انايا عرفوا هو الصنداله ديالو، حيت هي تاكلت بهذاك الندى ولا بديك الرطوبة، ولكن عرفها فيلا. الا كان سيني يعرف الانسان ديك الصنداله فيلا القديمة هذيك هي اللي كانت في هذاك الوقت ديال 16 عام حتى 20 عام هادي. يعني ملي بديت تنجبد هذاك الشيء، شاف المسائل ديالو، شاف حوايجو، عرفهم، شاف شي مسائل واحد اخرين بلا ما لا داعي لذيك الاسم ديالهم، عرفهم. ترى دافين دابا ديك الشجرة اللي مي بداو تيحفروا، يعني ديك الكم الهائل ديال ديك المواد ديال ديك السيد ديال ديك اللي مسكين مسحور، بقوة هذيك راه بزاف. راه عرفتي شنو، راه بقينا تنجبدو مشطه ديالو، مشيطه ديالو، حتى هو تبارك الله تا كلشي مخدوم، كلشي مخدوم، حتى ديك واحد البارفان اللي كانت بارفان قديمة اللي كانت انا ديك البارفان ديك كنت نديرها شحال هادي ايامات باش كنت خدام نيت باش شي شعوذه، la marque، واحد la marque ديال البارفان كانت قريعه صغيرة بحال هكذايا، كانت تتباع مولي الحوانات عند العطار، وكانت زوينة، كانت واحد الريحة زوينة، هي دي بحال الشكل ديال الكوايريه، فهمتيني؟ هذيك البارفان عقلت عليها انايا في ديك الوقيته اللي كنت، وديك البارفان في ديك الوقيته اللي كنت خدام فيها انا الشعوذة، في الوقيته اللي شحال هادي ديال ديك السنين اللي دازت. هذاك ديال سنوات يعني. سنوات. انا شاف قال لي الشيء من خلال الصنداله وهذا الشيء هذا، قال لي راه كيفاش كانت الرد ديالو؟ طاح مسكين، بدا لا في الاول.